وباعتبار أن الزميل السفير السعودي قال بعض الشعر سأختتم ببعض الشعر، وأنا أعتذر من المترجمين لأنهم لن يستطيعوا ترجمة ما سأقول. الشعر يقول: أوليس يكفينا العراق وبؤسه لنسلم الفيحاء للزعران؟ من باع للشيطان نخل عراقنا هو من يبيع الشام اليوم للجرذان. لولا الخيانة من قبائل يعرب ما كانت الغربان في بغداد. لا تنتظر من ضمير العرب قعقعة، هذا الضمير بذبح الشام منشغل. يبقى العميل عميلا فلا تصدقوا أن ذيل الكلب ينعدل. شكرا يا سيد الرئيس. سيد الرئيس، كما توقعت في مقدمتي لم يتطرق زميلنا مندوب الجمهورية العربية السورية إلى موضوع القرار، وإنما انصرف إلى كيل الاتهامات والشتائم إلى بلادي وغيرها من البلدان، وهو بالضبط كما توقعنا. ثم ألقى أبياتا عصماء تحدث فيها عن الزعران والجرذان وذيل الكلب، وأنا أقول له بكل احترام: كل إناء بما فيه ينضح. شكرا سيد الرئيس. الحديث عن الجرذان والعربان والأعراب والمستعربين ونباطير الكاز في الخليج ورد في شعر لشاعر سعودي وليس لي. أنا كررت على مسامعكم قصيدة شاعر سعودي، لست أنا صاحب هذا الشعر، ولذلك الكلام مردود على زميلي المندوب السعودي. مندوب مردود عليه شكلا وجوهرا.